خلي بالكم يا جماعه، السمنه مرض معدي، والخروج من دايره المرض المعدي ده مش سهله، دي صعبه. دايما لما يجي العيان يكلمنا ويخش لنا الدخله دي، احنا بنقول له ان الموضوع بيعتمد اساسا على الجايد لاينز او على الكلام العلمي والعالمي في تشخيصنا للسمنه دي كمرض. ليها كرايتيريا او ليها مواصفات. مش اي عيان عنده زياده في الوزن 5 أو 7 كيلو نقول انت سمنه مفرطه ويلا تعمل عمليه. طبعا عمليه التكميم من اشهر العمليات ومن اكثرها، يمكن من اكثر عمليات الجراحه، مش بس جراحات السمنه اللي بتتعمل على مستوى العالم كله. وكنا قلنا قبل كده احصائيه في الولايات المتحده الامريكيه 2021 156 الف حاله تكميم معده. كان في ثوابت كده لاختيارات العمليه قبل كده، اللي هي اللي عنده سكر يعمل تحويل مسار، اللي ما عندوش سكر يعمل تكميم معده، الوزن زياده قوي يعمل تحويل مسار، المتوسط يعمل تكميم. الحاجات دي لسه ثابته زي ما هي. احنا دلوقتي في العصر الحديث بتاعنا اللي احنا بنعيش حاجه اسمها النيو ميديسن او الطب الحديث. الطب الحديث ده مش بس في جراحات السمنه، ده في كل البرانشات. الطب الحديث ده ان انت بتعمل حاجه مخصوصه لكل عيان. لما بتحصل حصوات هنا شايفين اهو الدنيا ماشيه ازاي، العصاره الصفراويه بتنزل وعصاره البنكرياس مهمه للهضم. لما بتحصل هذه الحصوات في المراره بتعمل مشاكل بقى، تسد القناه المراريه وتسد القناه بتاعه البنكرياس ويبدا يحصل لنا مشاكل. دي قصه المراره باختصار، وبالتالي المراره فقدت دورها وبالتالي لازم تتشال. التسريب نسبته لا تزيد عن 1%، النسبه قلت جدا. مش بس كده، البريدكشن او توقعنا ليها وحفظنا وتعاملنا معاها اتحسن جدا. حتى لا قدر الله لو انت صدفت ان انت من 1 في ال1000 دولت، ما تقلقش، الناس بتعدي كويس وتمشي كويس، والنسبه تكاد تكون يعني اقل خالص. بس لولا ان البيبرز كانت 1% لازم نقول كده. بستمتع بحوار مختلف، حوار في مناطق مهمه جدا بننورها مع ضيف العزيز، واحد من نجوم عالم جراحه السمنه.